السلام عليكم. نبدو مع حلويات العيد. اليوم جبت لكم ان شاء الله صابلي بذوق النسكافيه والكراميل. الجود تاعه طوب، سورتو لي يبغوا القهوه رائع. تبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. عندنا هنا 250 غرام دو مارغرين، 250 غرام تاع مارغرين. هنا عندنا اوف اونتيي مع جون دوف، بيضه كامله وصفار بيضه. عندنا ان فيغ موان ان دوا تاع سكر غلاس، كاس ناقص بوح تاع سكر غلاس، وكاس تاع مايزينا. عندنا اكستري دو كراميل. عندنا نسكافيه، اون كويير سوب تاع شوكولا تارتيني، شوكولا طلاء، ولا الكاكاو، ولا ونلمو بالفارينه. هنايا نبدو ديريكت نوري لكم، نقول لكم طريقه التحضير. عندنا نحكمو هذيك 250 غرام دو مارغرين مع السكر غلاس، نضربوهم غايه ونحكمو هادو بيضه كامله مع صفار بيضه، نخلطوهم غايه. نزيدو هذيك اون كويير سوب تاع شوكولا تارتيني، ملعقه كبيره تاع شوكولا طلاء نزيدوها. هنايا ما تقدروا ديروا، ماشي اوبليجي ديروا في البيترا، تقدروا ديروا غير بيديكم سوفي. نخلطوا كاع المكونات في رحبه، نخلطوهم غايه. هنايا نزيدو شويه اكستري دو كراميل، هذا اختياري، تقدو ما ديروش باسكو غادي نديرو غير النسكافيه، غير الكو تاع النسكافيه بزاف، ولكن عندكم ديروه. نهودو هذاك لو بور هكا لي مارغرين اللي كانت طالعه باش تتخلط غايه. وهنايا نزيدو النسكافيه. هنايا اون غروند كويير سوب تاع نسكافيه في شويه ما، ابري واحد 5 غرام هكا دو نسكافيه، 5 غرامات هكا تاع نسكافيه مذوبه في شويه ما دافي بيان سور. كي يتخلطوا غايه نزيدو كيس تاع مايزينا، ان فير دو مايزينا، نخلطوا غايه يندمجوا في رحبه. من بعد هنايا نزيدو الكاكاو. الوغ هنا نزيدو اون غروند كويير سوب تاع الكاكاو. هنا كان عندكم الكاكاو المارون دي بريفيرونس ديروه، انا مكاش عندي درت غير النوار. نصيروه بيان سور باش ما يديرش هذوك لي غرومون، وميم لي زانغريديون الاخرين يكونوا مصيرين. نبداو نزيدو في لافارين. هنايا ساشي، وحده ساشي تاع ليفر شيميك، واحد ساشي تاع خميره كيميائيه. ونبدو نلمو نجمعو في العجين هكا اشاك فوا، نزيدو حتى تولي اون بات هكا، ما تيبسوها بزاف ما تطلقوها. هنا نديروها في ساشي ونخلوها تريح، نيمبورط كال عجينه اللي تريح غايه باش ما تغبناش. ماذا بيكم تقدروا ديروها في الفريغو باش تجي شاده روحها. الوغ هنايا توجور انا ندير دو ساشي باش ما تغبنيش، ما نقعدش اشاك فوا ندير في لافارين ونيبس في العجينه. هاد لا ميثود تجي سهله بزاف. نديرو دو ساشي ونحلو العجينه تاعنا كيما هكا، نحلوها تكون شويه رقيقه. قلت لكم هاد لا ميثود تاع دو ساشي هادي شابه بزاف، باش ما كنا قبل نديرو لا فارين وكاع نيبسو العجينه. هادي بيان وتساعد غايه، سورتو العجينه تاع الصابلي تكون فيها الدهن وتكون خفيفه بزاف، تجي شابه. الوغ هنايا نحلوها غايه. شوفوا السمك اللي حليتها، غادي نحلها رقيقه شويه بيسك غادي ندير حبه فوق حبه وزيد فيها شويه ليفور. نطبعوا لاباط تاعنا. هنايا انا مكاش عندي طابع صغير كيما اللي بغيته، تلاقيت هذا الطابع درته. تقدروا ديروا بكاس تاع لاتاي ولا كيما تبغوا، ولا اي طابع تبغوه ديروه. نطبعوا العجينه تاعنا، نطبعوا كاع العجينه تاعنا. وهنايا نرفدوها. هنا راكم تشوفوا هذوك الساشيات اللي درناهم جاهم من تحت يساعدونا ميم باش نرفدوا العجينه، تجينا سهله هكا باش نرفدوها. كيما راكم تشوفوا تاني درتها شغلات بزاف بيسك غادي ندير حبه فوق حبه. نحطو في البلاطو تاعنا. وهنايا هذيك العجينه اللي بقات ماشي نعجنوها، غير هكا نلموها كيما راكم تشوفوا ونعاودو نخدمو بها. غير هي نسقموها غير هكا. هذه طريقه سهله تسهل علينا، ونعاودو نخدمو بها اون اوتر فوا.
هاولا بعد ما طبعناهم كاع ندخلوه يطيب في فوغ يكون 170 à 180 دوغري، ماشي حامي بزاف. هذا بعد ما طاب لصقوا، غادي نلصقوا حبه فوق حبه بالكراميل. الوغ هاولا الناس لي كراميليزي اللي صنعته معاكم، شوفوا القوام تاعه كيفاش جا. لصقوا حبه مع حبه كيما تبغوا، تقدروا ديروا توفيا كراميل ولا ديروا كونفيتور ولا كيما تبغوا. انا هنا درته كو كراميل وكافي، كراميل يجي شباب مع القهوه. لصقوا كاع الحبات تاعنا، ومن بعد كينا نقلاصوهم بالشوكولا. لو هنا الكراميل يعاوننا غايه تاني باش تلصق، يلصق غايه. هاد الناس لي كراميل يلصقوا غايه الحبات ومام يعطي كو شباب، يجي شباب. من بعد نقلاصوه. الوغ هنا نحكمو هذيك الشوكولا تاعنا. هنا درت شوكولا فيجيكا وشوكودادا نوار. هنايا ابوبري هاد الكونتيتي دير لكم واحد 20 حبه فوق حبه. هذيك المكونات اللي درناهم تاع 250 غرام دو مارغرين، وهنايا 300 غرام دو شوكولا. نزيد لها اون كويير سوب تاع زيت باش تعطينا هذيك لا بريانس. هاد 300 غرام تغلاسي لكم كاع هذيك الكونتيتي، قلت لكم تعطيكم 20 حبه هاد المقادير. و 300 غرام دو شوكولا تغلاسي لكم كاع هاد الحبات. الوغ هنايا نحكمو فورشيت. هاد الطريقه ساهله بزاف باش ما نغاسبيوش الشوكولا، او ميم طون باش ما يكونش عندنا كونتاكت مع الشوكولا. انا بيرسونيلمون ما نبغيش هكا الطليه تقعد تلصق فيا ولا شوكولا ولا هادي ما تلمسوهاش كاع بيديكم. ونحطوها فوق بابي كويسون. انا نبغي بابي كويسون في الشوكولا باسكو خير من لاغري هذيك في الطليه. صح بصح في الشوكولا دو بريفيرونس بابي كويسون. ونكملوا نطلو كاع الحبات تاعنا. من بعد ما ينشفوا نحكموا اون بوشادوي، نديروا فيها هكا زيكزاك في الجنب كيما هكا. هنا الديكور اختياري، كل واحد وش يبغي يدير. انا غير هذيك الشوكولا اللي بقات لي قلت لكم 300 غرام تجيكم تاع كلاصاج وديكوراسيون. بعد نحكمو هنا هادو هكا دي بول هكا، ولا ميم تقدروا ديروا دي كونكاسي ولا كيما تبغوا باش تديكورو بيهم. الوغ ماذا بيا يعجبكم هاد الكاطو. هادي غوسيت ساهله تاع سابلي كو تاع النسكافيه. انا بيرسونيلمون من محبي القهوه. الوغ جادور هاد الكاطو. هاولا كيفاش جا. عجبكم الفيديو ديروا جيم واشتراك لاشين. ماذا بيا تخلوا لي دي كومونت.